تصيح تنادي يا علي وما يرد عليك. احنا ننتظر يحضرنا بسكرات الموت. بالرجعة الامام علي يرجع، امير المؤمنين يرجع، يشكل حكومة. هاي حكومة تمتد متصلة بحكومة ولده الامام المهدي. كم سنة؟ تدري كم سنة؟ شوف المجلس ماذا يقول، شوف الشيخ المفيد، انظر الى علمائنا الابطال الكبار يقولون عن اهل البيت والرسول ان الامام علي يحكم 44,000 سنة. اي حبيبي، معروف علي بن ابي طالب هذا العظيم يجي للدنيا كم سنة وياخذون منه الخلافة ويحكم 5 سنين، وتطلع منا بالبصرة يحاربوه الجمل، وبصفين معاوية والفئة الباغية، وبالنهروان بعدين يقتلوه يخلص كل شيء. لا لا حبيبي، مستحيل مستحيل. هذا النفط صار له ملايين السنين تحت الارض، الله اخرجه، وهو شنو؟ طاقة صماء بكماء. امير المؤمنين الذي احصى الله فيه كل شيء لازم يرجع، الائمة يعودون. هاي الرجعة حبيبي.